السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفة اليوم اللي هي ليمونشون بكريمة الجبن بزاف خفيفة وهشيشة توجد بالخف. نبداو بالكريمة باش نديروها تبرد. عندنا كاس تاع حليب، كاس اللي مداري نعبرو به عادي، نديرو له مغرف كبيرة تاع مايزينا والنشاء الذرة، ولا ديرو مغرف تاع فرينة. ديرو رشة تاع الملح، ما تكثروش لاخاطش غادي نديرو الفرماج يكون مالح. عندي نديرو شويه جوز الطيب، غير رشه خفيفه، اللي ما يبغيهاش ما يديرهاش، ولا ديرو شويه فلفل الكحل، ما تكثروش. غادي نخلطو بارد في بارد، وغادي من بعد نديروها فوق النار تثقل شويه. كما راكم تشوفوا هنا راهي في النص، تقلت غير شويه ماشي بزاف. هنايا نديروا لها جبن ابيض، كما راكم تشوفوا تبغوا جبن طاري، المثلثات اللي بغيتو، الكميه اللي بغيتوها ثاني نتوما تحكموا فيها. شويه جبن مبشور، هذا ثاني اختياري، يزيدكم بنه، اللي ما عندهاش معليش زيدوا غير شويه جبن هذاك الابيض وصاي. خلطوا شويه وعاودوا رجعوها فوق النار تزيد تثقل. هي لازم تثقل لكم مليح باش تساعدكم في الخدمه. هنا شوفوا كيفاه راهي ثقلت شويه كما راكي تشوفي. نخلوها تبرد، غادي تزيد تحكم روحها مليح مليح. جايه هي خدموها في الاول، تقدروا تخدموها كاع الصباح، وكي تجيو تخدموا حشيه ليمونشو تاعكم تكون الكريمه بارده. غادي نحطوها في اناء ونغطوها بكيس بلاستيكي، نديروا الكيس ملامس للسطح باش ما ديرناش ديك القشره وداك البخار تاعها ما يكترش فوقها. نديروها تبرد وشوفوا كيفاش ولات دايره. نجمو تزيدوا تخلوها تبرد اكثر من هكا، انا بغيت نخدمها. شوفوا كيف ديروها في كيس حلواني، ولا تنجموا تخدموا اي كيس حلواني يساعدكم. ماذا بيكم تشرو هادو الجوطاب اللي تخدموا بهم، ولا كيس عادي، كيس تاع الكونجيلاسيون ولا حاجه، تعمروا الكميه تاعكم اللي تساعدكم وتبداو تخدموا. تجيبوا العجينه المورقه تاعكم اللي خدمتوها، انا راني خدمتها معكم من قبل في الفيديو السابق، غادي نخلي لكم هنايا الصوره تاعها، تضغطوا عليها تروحوا مباشره للوصفه. نجيبوا الكميه اللي خدمت بها انايا، جبت هذاك النص حطيته في الثلاجه لتحت حتى يطلق روحها شويه، ومن بعد جبته خدمت به. كما راكم تشوفوا نحلوا العجينه تاعنا ما تكونش خشينه بزاف وماشي رقيقه بزاف، شويه شويه كما راكم تشوفوا. نتوما تبغوا ديروا حبات كبار حبات صغار متوسطين كيما بغيتو نتوما. انا غادي ندير هذا الحجم هاوينه، ماذا بكم يكونوا شويه صغار. غادي نخدمهم على ضربه واحده. والعجينه هذيك الزياده تاع العجينه المورقه دائما ما تعجنوهاش، غير طبقوها فوق بعضها وعاودوا حلوها وخدموا بها. نجيبوا هذه الكريمه نديرو غير شويه، ما توصلوش للاطراف وما تعمروش بزاف، باش كي تجي طيب ما تخرجلكمش منه. شوفوا كيفاش ديروا. جيبوا حبه تاع البيض هذه خلطوها، غادي ندهنوا بها، لصقوا بها، وغادي ندهنوا بها الوجه من بعد. شوفوا كيفاش دوروا دوره واحده، وتزيدوا ديروا شويه بيض، وتدوروا نصف دوره باش تشد لكم الحب. وما تكثروش البيض بزاف، ما تخلوش يخرج منه باش تساعدكم العجينه تتورق لكم وتجي عاليه وخفيفه ومقرمشه. هذا العجينه ناجحه 100%، بزاف هشيشه. راكم تشوفوها في التالي كيفاش شفتوا كيف درت الحبه. غادي عبرت هذوك الحبات كاع الحبه الاولى وقطعت العجينه باش تجيني من بعد الخدمه سهله. انا نكمل كاع الحبات كما راكم تشوفوا. وهنايا الكريمه تبقى عندكم اختيار، تبغوا ديروها كريمه كيما هكا بالجبن عاديه، تبغوا تزيدوا لها طون، تبغوا تزيدوا لها الدجاج كيما توجدوه كيما تاع البوراك. شوفوا كيف انا حطيتهم في البلاط بعضهم شويه على بعضهم، يسيبوا وين يتورقوا ويسيبوا الوسع. جيبوا هذاك البيض تدهنوه من الفوق غير شويه، ما تكثروش كما قلت لكم، ما تدهنوهاش من الاطراف منه ومنه باش تتورق لكم مليح. الطياب تاعها شوفوا كيفاش جات دايره، راكم تشوفوها بلي راهي مورقه مليح ومقرمشه، تسمعوا لها القرمشه تاعها. شفتوا كيفاش دايره مقرمشه وخفيفه خفيفه، روعه هاد العجينه. وجو هذا الليمونشو جو خفيف وفي بلاصه البوراك تنجموا تخدموهم. الطياب تاعها دائما ديروا الكوشه الفرن تاعكم يكون حامي، دخلوها واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، كي تشوفوها بدات تتورق نقصوا على الفرن تاعكم 170 درجه، ولا نقصوا له شويه يكون متوسط باش تطيب لكم العجينه من الداخل وتتورق لكم كاع. وبعد ما تطيب لكم من تحت شعلوا عليها باش تحمر لكم، تديكم هذا اللون الذهبي من الفوق، وخرجوها. من بعد ديروا لها كريمه الجبن من الاطراف وزينوها بالجبن المبشور وتقدموها. شوفوا كيفاش جات دايره، جات بزاف خفيفه والكريمه خفيفه والعجينه مقرمشه، روعه ما شاء الله. نتمنى تجربوها وتخلوني رايكم في التعليقات. سلام.